بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم غالياتي، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكامل بالاخوات اللي انضموا جدد للقناة، نورتوني وشرفتوني، شرفتوا قناتي. اللي مالفين معايا نتوما مرحبا بكم. اليوم جيتكم بوصفه اللي يحبوا المراقي والتغماس. جبت لكم جواز jardinière بالدجاج، يجي بزاف بنين، يجي حلو عسل. قبل ما نبداو نقول لكم ما تنسوليش الاشتراك في القناة وفعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كامل جديد. هنا في الطنجره ديالي كنت درت نص مغرف كبيرة تاع السمن مع شوية تاع الزيت. هنا كنت درت المرسوه تاع الدجاج بعد ما سخنت لي هذيك الزيت، ونخلي الدجاج ديالي يتقلى مليح. انا هنايا الاطباق التقليدية نحب ندير فيهم السمن، اللي ما تحبوش تقدر تستغنى عليه. هنايا بعد ما تقلالي هذاك الدجاج كيما راكم تشوفوا، هنا لازم نقلو شوية هذاك الدجاج وحده. من جهة واحدة اخرى انا كنت رحيت حبه تاع البصل مع زوج سنينات تاع الثوم. هنا اليوم راح نديرو مرقه حمراء. كي نديرو مرقه بيضاء انا ما نديرش الثوم، mais مرقه حمراء ندير زوج سنينات هكاك تاع الثوم. بعد ما تقلى هذاك البصل مليح مع هذاك الدجاج كيما شفتوا، هنا كنت درت الزروديه، كل وحده دير على حسب الكمية اللي تحبها. انا هنا كنت درت 4 حبات mais ماشي كبار. من جهة واحدة اخرى جيت ندير les épices. هنا كنت درت الملح، نديرو شوية فلفل كحل، درت شوية كركم، ونزيد ندير تان شوية تاع الزنجبيل مع هنا كنت ضفت حبه تاع طوماطيش، انا كنت مرحيتهاش ضفتها هكذاك راح تمد بنه بزاف هايلة. زدت عليها مغرف كبيرة طوماطيش تاع الباطا، ونزيد شوية تان فلفل عكري كيما راكم تشوفوا. كيما ما نقول لكم كل وحده دير les épices كيما تحب. هنايا بعد ما تقلى لي كلش مليح هذيك الزروديه كيما شفتوا اللي كنت ضفتها مع هذوك les épices، هنا كنت ضفت الجلبانه. هذا الجواز يجي بزاف بنين، كاين اللي يقولوا جواز جلبانه وكاين اللي يقولوا له jardinière، كي فيه الزروديه يعني فيه كامل خضر. و surtout كي يكون هكا وقت القرنون، اللي يحب يضيف له القرنون تان يمد بنه بزاف هايلة. صراحة انا اليوم كنت ما درتلوش القرنون هكا، ونغطي عليه ونخليه كلش يتقلى مليح. قلت هكا نمد لكم فكرة، على بالي تحيروا ساعة واش طيبوا فطور ولا عشاء. هنا غالياتي كان بعد ما تقلالي كلش مليح كما راكم تشوفوا، نجي نمرق bien sûr بالماء اللي يكون سخون، نمرق هكا حتى يتغطى لي الدجاج. وانا هنا راح نضيف البطاطا، اللي تحب ما تضيفش البطاطا ما تمرقش بزاف. وهنايا كي بدات تغلالي هذيك la sauce، هنا كان زروديه دخلها الطياب. هنايا نجي ندير البطاطا ديالي. انا البطاطا كنت ملحتها شوية، درت لها شوية هكا تاع الملح، تقدروا تنديروا لها حتى شوية تاع فلفل كحل هكا باش ما تجيش صامته. ونديرها في المريقه ديالي ونخلي كلشي يطيب حتى تعقد، يعني حتى تتقال هذيك المرقه. هذا الجواز يجي بزاف بنين، يجي حلو عسل. هكذا فكرة كما قلت لكم غالياتي للفطور ولا للعشاء، surtout اللي يحبوا المراقي والتغماس. ونخلي كلش يطيب بغرضو، bien sûr كي يوجد راح تشوفوه معايا. نقول لكم ما تنساوليش برك هذاك ال j'aime، ربي يحفظكم وربي يعطيكم ما تمناو. واللي كانت مازال ما اشتركت نقولها اشتركي وفعلي الجرس باش يلحقك كامل جديد. وهنايا شوفوا المريقه ديالي كيفاه تقالت، جا كيما قلت لكم بزاف بنين. دوك نسقيه وراح تشوفوه معايا. et voilà هاو الجواز ديالي بعد ما وجد، شوفوا كيفاش جا. هنا اللي يكون عندها الحشيش تزينو بشوية تاع الحشيش، انا الصراحة ما كانش عندي. هذه هي الوصفة تاعي لنهار اليوم. كيما شفتوا كنت درت لكم جواز جلبانه ولا jardinière بالزروديه والجلبانه والبطاطا والدجاج، مرقه حمراء، يجي بزاف بنين، البنه تاعو عسل، وجا كلش طايب كيما راكم تشوفوا. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى، والسلام.